سلام زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. واش راكم اليوم؟ جيتكم مسكوتشو بالوان علم الجزائر. تحيا الجزائر حره مستقلة. حبيباتي جيتكم باللون الاحمر والاخضر والابيض، ان شاء الله كيما لون قلوبكم. اذا حبيباتي، قناتي قناة جديدة، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. اليوم جيتكم بوصفه المسكوتشو، خفيفة وبنينه وهشيشه و même temps فيها واحد القرمشه هايلة. نروحوا لطريقه التحضير والمقادير. اذا حبيباتي، عندي زوج بيضات صغار، لما عندكم البيض تاعكم كبير ديروا بيضة واحدة. عندي moule صغير انا، يعني تاع زوز ريسان فقط. اذا حبيباتي، حطيت شوية مغرف تاع vanille ومغرف تاع zeste تاع citron كيما لاحظتوا، وعندي نص كاس تاع السكر حبيبات. الكاس يهز 220 مليلتر. اذا حبيباتي، نخلط غير بال fouet فقط. تحبوا تستعملوا ال batteur بصح ما تكتروش بالتخلاط ياسر، يعني به ما تجيكمش معجنه من داخل. حبيباتي، لهنا زدت نص كاس تاع الزيت، نفس الكمية تاع السكر البنات قيسوا بها باقي المقادير كيما السكر والحليب. اذا حبيباتي، كيما زدنا الزيت راح نخلطو كيف راكم تلاحظوا. نزيدوا الحليب. الحليب تاعكم لكن جبتوه من الفيجيدار روحوا دفيوه شوية، ما تحطوهوش بارد خلاص. ونخلطوا تانا كيف كيف ما خلطنا. نروح نجيبوا شوية تاع فرينه. انا الحق تاع ربي ما قصتش الفرينة قداه، لكن توك تشوفوا القوام تاع المسكوتشو تاعي كيف نديرو. ودرت معاه نص شكاره تاع خميره الحلويات، وراني نخلط البنات حتى تحصلت على القوام هذا. كي تتشكل معكم 8 البنات، انتم حبسوا 8 هذه تتشكل معاكم. انا ما نحبوش سائل ياسر، نحبو كيما لاحظتوا شوية ثقيل. والبنات لهنا هاو ال moule تاعي دهنته قبل ما نبدا بالتحضير تاع المسكوتشو تاعي. رحت دهنت ال moule تاعي بالزبده ورشيت عليه شوية تاع فرينه، وننفضها الفرينة هذيك ما نخليهاش في ال moule. اذا البنات، نجيب موس، ما حبيتش نهبط تطلع تاع العظام. ما ضربتش ال moule تاعي كما لاحظتوا، درت غير بالموس برك هكاك درت خطوط. البنات شوفوا كيفاه جاتني طالعه الله يبارك، يعني بعد ما واحدة شوفوا الله يبارك في جات. ال moule تاعي صغير، المرة الجاية ان شاء الله نبارطاجي معاكم تاع ال moule الكبير ان شاء الله، وديروها القهوة العشية بالصحة والهنا ان شاء الله على قلوبكم. حبيباتي، ما تنساوش الوالد تاعي بالرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله ويسكنه فسيح جناته، البابا والجميع موتى المسلمين ان شاء الله يا رب. وربي يشفي الامهاتنا ويشفي يعني اللي والديه كامل المرض، ربي يشفيهم ان شاء الله ويخليهم تاج فوق ريسانكم. اذا حبيباتي، جات هايلة المسكوتشو، جات مقطنه، جات خفيفة، تهبل تهبل. والتزيين يعني البنات حسب الرغبة تاعكم انتم. انا اليوم خيرت اللون الابيض، خيرته على قلوبكم حبيباتي الزينات. اذا كما لاحظتوا رشيت عليها شوية تاع سكر glace وهي سخونة هكاك، ومن بعد رحت زدت زينت ب faux pistache بالاخضر، وحطيت الورده هذيك راهي مهديه ليكم جميعا متتبعي الكرام. نحبكم ياسر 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 بحق الوردة هذه. اذا حبيباتي، كانت هذه هي المسكوتشو تاعنا نهار اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم وما تنسونيش من like. في امان الله وحفظه، نحبكم.